المشاركة في الزواج ليس شيء يثبت الحب بقوة مثل المشاركة في الفرح والألم، ليس لأنك بعيد عن المتاعب تنعزل عن مشاركة الآخرين أيضا. فعندما يتعب قريبك احسب الضيق خاصا بك، شاركه دموعه لكي تسند روحه المنسحقة، وشاركه فرحه ليصير الفرح فيه عميقا متأصلا. ثبت المحبة، إذ بهذا تخدم نفسك أكثر من خدمتك له، فبدموعك تصير أنت رحوما، وبمشاعر البهجة تنقي نفسك من الحسد والغم. إن كنت لا تستطيع أن تنزع عنه الشرور، شاركه بدموعك فتزيل عنه نصف الشر. وإن كنت لا تستطيع أن تزيد خيراته، فشاركه فرحه فتضيف إليه أمرا عظيما. القديس يوحنا الذهبي الفم.